كارفاخال خطيرة يا رونالدو يا رونالدو يا كريستيانو يا كبير يا كريستيانو يا رونالدو هدف اسطوري هدف انطولوجي هدف للتاريخ يا كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات يا كاتب التاريخ عنوان الورقات رونالدو اولا رونالدو ثانيا يا معقدهم العب يلا يا اسطوري يلا يا انطولوجي يلا يا معذبهم يلا يا جول يا دور يلا هداف التاريخ سفاح التاريخ كريستيانو رونالدو عالمية كريستيانو أكبر مجرم في تاريخ كرة القدم. وسهلا ومرحبا بكم في هذه المباراة، مباراة القمة، المباراة المرتقبة بين اليوفي والريال مدريد في إطار دوري أبطال أوروبا الويفا شامبيونز ليج. البطل ووصيفه يلتقيان من جديد في قمة التحدي من أجل الصعود إلى السيمي فاينل. تشكيلة الأبيض الميرينجي سيد أوروبا وبطلها 12 مرة وحامل لقبها 3 مرات في آخر 4 نسخ. لحراسة المرمى كايلور نافاس، على اليمين دانيال كارفاخال، على اليسار برازيلي مارسيلو، وسط الدفاع راموس وفاران، توني كروس، كازاميرو، لوكا مودريتش وفرانشيسكو إيسكو. شفعت له مباراة إسبانيا والأرجنتين في أن يكون أساسي في قمة الكبار. كريم بنزيما وكريستيانو الشبح رونالدو. تشكيلة لا يوفي لحراسة المرمى جيجي بوفون، على اليمين دي شيليو، على اليسار البلاك ستارز الغانية زاموا. اوراقه يعدل تشكيلته ويدخل إيسكو هجمة مدريدية أولى خطيرة والهدف الأول 1-0 كريستيانو رونالدو 1-0 كريستيانو رونالدو يسجل من جديد في مرمى جيجي بوفون. جاك اللي ما يرحمش يا بوفون. الشبح كريستيانو بسرعة الصوت ودقة الصاروخ يضرب مرمى الطليان من جديد. 1-0 للبلانكو الريال. كريستيانو رونالدو 1-0. شوف مارسيلو، كرة في الظهير، كرة في الجناح، يمشي إيسكو بذكريات البارك في حديقة الأمراء، يلعب كرة لأميرهم لملكهم لزعيمهم لزميمهم. وكريستيانو في الشبكة 6 مرة في 6 لقاءات يسجل في جميعها أمام اليوفي وأمام جيجي بوفون. الآن أفهم والآن أجد تبرير لما قاله بوفون. قال لا أستطيع النوم بآخر الأيام خوفا من كريستيانو رونالدو. 1-0 الدون، صاروخ ماديرا، كبير فونشال أسطورة العالم يفتح باب التسجيل. ترجع الكرة لليوفي، ديبالا خطيرة، جول ديبالا والكرة باولو ديبالا عامل حالة، باولو ديبالا يعمل حالة وهدف التعادل يقرب للبيانكونيري. خطة ما نفعتش الاختيار، يمشي كيليني قرار، الحكم ماذا يقول؟ شاكير يقول لا ما فيها شيء. ترجع الكرة عن طريق ال10 يلعب مودريتش. مباراة نارية، مباراة تاريخية. اليوفي 0 الريال 1. اوراتو ريال مدريد اكثر فريق طلياني ولعب السيمي فاينل 7 مرات فيما سبق. الكرة القادمة اللاحقة بالراس وفرصة كبيرة للميرينج. ترجع الكرة لتورينو، اليوفي بيبيتا، ليكس يمشي، بيبيتا قدم جول، فرصة كبيرة خرجها راموس. تمشي الانطلاقة بقوة وبروح لجرينتا من ساندرو ويخرج كايلور نافاس. مباراة نظيفة في شباكه، ولكن شباكه سجل فيها هدف من كريستيانو. رد بالك منه في قيام بينوكيو، يلعب فيها فرانشيسكو يلعب إيسكو خطير على القائم الثاني. بنزيما رجع الكرة كريستيانو، العب يلا، امشي يلا، سجل يلا، سدد يلا كريستيانو يلا ميرينجي يلا. ترجع الكرة جيجي بوفون، ترجع كرة دوغلاس حلوة برشا، يمشي ديبالا، كرة خطيرة بعد الباير منشن 9. قلت لكم، حكيت لكم، نورتكم على الحصيلة التاريخية بالنسبة لكريستيانو رونالدو. هي تاريخك يا البلانكو. خطيرة وجول التعادل اليوفي، ولكن كايلور يتصدى. كايلور نافاس يفسخ أقرب كرة يوفنتينا للتعادل وإدراك التعادل.
هدف كان قريب وكان مستحق لليوفي لولا براعة كايلور ديكوس دي كوستاريكا نافاس. اليوفي سيعود والكرة العرضية وأوت رمي التماس. سامي خضيرة حلوة يمشي ديبالا واحدة يا سامي واحدة يا خضيرة كرة وفرصة وضاعت على اليوفي. ضاعت الكرة على اليوفي. ما تتهورش يا اليوفي. يمشي بالكرة كازيميرو سليمة لا لم تسلم. خضيرة سامي يقسم الكل. سامي يربيهم الكل. سامي عاود. سامي وسع الآن ركنية يا سامي. يمشي كريم حط الكرة يسكو باش يركنها يسكو كرة حلوة برشا يمشي خطيرة يا كريم يا بنزيما. كرة لكارفاخال مودريتش خطيرة وصعبة وبرافو دفاع الساموا البلاك ستارز. ممكن ضربه بمرفق الغاني. ترجع الكرة عن طريق باولو ديبالا رقم 13 ولا فريق من عام 93 وصل للسيمي فاينل مثل مدريد. سوبر بيبيتا حط الكرة داشينو يلعب كرة جول. هدف التعادل يضيع. اليوفي يتواجد هجوميا. دوغلاس ما رجعش يمشي يسكو باش يركنها له حطها له بنزيما يضرب بالمراق الثاني. الله على كرة كسرت البار. العارضة كسرها كروس متهم بتكسير عارضة تورينو. هكذا غنت وقالت وصاحت عارضة بوفون. من ضرباتك يا الألمانيا امان يا ألمانيا امان. يضرب الكرة كسرها العارضة. ترجع الكرة. الريال الثابت الريال المتوازن الريال المستقر كثيرا قدام ولكن بالراس يقبلوا برشا. العرضية فرصة وتعادل يضيع. الكرة لم ترد اليوفي. الكرة ما حبتش اليوفي. اندرو هدف في الخواتيم مهمة جدا لتفاصيل الشوط الثاني. الآن فرصة لليوفي يضرب كرة وين يا بنتانكور ولا إصرار لليوفي. فكانوا جابوا كرة خطيرة يحاول خطر كيف برشا هذا اللي حب عليها ديبالا. ساموا يلعب كرة طويلة والكرة ترجع. ماذا هناك ضربة جزاء يريدها اليوفي. الحكم تشاكير قال العب. هناك ضربة جزاء يريدها اليوفي. الحكم تشاكير قال العب والكرة ترجع مرة ثانية عن طريق كازيميرو. ستسيل الكلام هنا لمسة يد من كازيميرو. اعتقد باهي اوكي كازيميرو دي هابطه لكن غير وجهها. انا في رايي الريال عنده بينالتي واليوفي عنده ضربه جزاء. يعني طبعا هي نفس العمله. انا في رايي فما ضربه هنا وضربه هناك. على كل حال الزملاء في الاستوديو حط الكره هي عن طريق الهجوم يلعب خضيره هي ديبالا ما فما شيء والحكم ماذا يقول؟ ورقه صفراء للتمويه على ما كان شيء عاقل. هذه ما فيهاش يا ديبالا. نعم ما فيهاش يا باولو يا ديبالا. شو باولو ديبالا تعمد التمويه. ورقة صفراء مستحقة. أصدقائي المشاهدين متتبعي بين سبورتس أهلا وسهلا ومرحبا بكم. الشوط الثاني في قمة القمم. سيميليانو ترجع الكرة الليجري اللي عنده نسبة فوز 73%. خطيرة العرضية خطيرة من دوغلاس كوستا. رونالدو كريم رونالدو الثاني رهيب ولا رهيب. يا مرعبهم يا مخوفهم. عن طريق ديبالا حرك يا ديبالا وكرة خطيرة هي فرصة كبيرة بنتانكور. كرة اوت. من سيطور من سيضرب يصلح كيليني ديبالا باولو ديبالا. فما خطأ فما ورقة. طلع الصفرة يا باولو ديبالا فوق الجدار. ديبالا جول. مش ممكن رفضت الشباك ورفضت ديبالا. كرة خطيرة هذه كرة فيها زهر. لو لعبت يا زهر اليوم ساموا يمشي يا زو وزع كرة والكرة بعيدة. وتشيتي بوفون فسخها مرة ثانية. كرة من كارفاخال خطيرة يا رونالدو يا كريستيانو يا كبير. يا كريستيانو يا رونالدو. هدف اسطوري هدف انطولوجي هدف للتاريخ. يا كاتب التاريخ لا تغلق الصفحات. يا كاتب التاريخ عنوان الورقات. رونالدو اولا رونالدو ثانيا. يا معقدهم العب يلا يا اسطوري يلا يا انطولوجي يلا يا معذبهم يلا يا جوليادور يلا. هداف التاريخ سفاح التاريخ كريستيانو رونالدو عالمية.
كريستيانو أكبر مجرم في تاريخ كرة القدم، ليس بهذه الشاكلة يغادر بوفون رفقا وعطفا ورحمة يا دون. 2-0 عالمية بقصية ازدواجية للتاريخ. 2-0. شوف الفير بلاي، جمهور اليوبي يصفق، زيدان يهلل. هاي راسي كيفاش عملها، يا ميمتي كيفاش سددها، يا بابا كيفاش حدها، يا وليدي كيفاش هدفها. بوفون لا أقدر، آسف لا أستطيع، عذرا لا يمكنني إيقاف الدون. قلت لي رونالدو انتهى، ما حكيتوا لي رونالدو يروح. يا فانيلا رقم 7، السبعة الملكية تصنع الربيع. ديبالا ورقة حمراء، انتهت الحكاية. مارسيلو يمشي، اللعبة صارت سهلة، اللعبة صارت واضحة، يمشي كريستيانو، مارسيلو، والهدف الثالث، الهدف الثالث. التيكي تاكا، لوندوس، مدريدي يعانق مدريدي، والريال ملكي، والريال في قمة الكبار. المارسيلو، الكريستيانو، المارسيلو، الجولاتو del Real Madrid. الترسيرو ديل ميرينجي. 3 بلاش، ولا واحد كان يتوقعها، ولا واحد كان يتصورها. كأنني أعلق على نهائي كارديف، كأنني في الشوط الثاني كارديف، كأنني في نفس سيناريو كارديف. مشالوا على يمينه، راوغ بيه عداه على يساره. افرح يا صاحب الرداء الأبيض. 20 استقبال لأندية الليغا. ثالث الدلل، ترجع الكرة لاسينسيو، يوسع كرة، والهدف الرابع يضيع من لوكا مودريتش. كانت للريال والبارسا، رونالدو ضيع هاتريك. رونالدو، فاسكيز، كرة من فاسكيز خطيرة وفرصة كبيرة. رونالدو، والهدف الرابع على العارضة. الرابع يضيع بحكم العارضة. تستانف الكتيبة المدريدية الأحكام من أجل رباعية الحكام، ولكن الكرة بأحكامها وبعارضتها تمنع مدريد من 5 أهداف، لأنه سجلوا 3 وكرة على العارضة. برشا ترجع الكرة كريستيانو رونالدو، وفرصة الهدف الرابع لولا بوفون يقول له كفاية، حرام. الفرصة للهدف الرابع. شوف الكرة ممتازة في ظهر الدفاع، في ظهر ألكساندرو، فرصة والهدف الرابع يديره رونالدو ضيع هدف مهم. ثواني آخر الكرات، بنتاكور مرة أخرى، إيغوايين خطيرة، والفرصة ضاعت. ولا هدف. اليوبي هجوميا خلق الفرص، صنع الفرص، ولكن كان منحوس. والنتيجة رسمية والنتيجة نهائية. اليوبي يخسر مباراة الربع على أرضه في ريال متألق متعملق، يحلق خارج السرب. هذا الريال يطير. رونالدو في طيران استاد تورينو، يختفي الإليميناتوريا والتصفيات بثلاثية المبدعين. سجل هدف ثاني يبقى في التاريخ. رونالدو 2، مارسيلو 1. اليوبي وجمهوره يقر ويعترف في فير بلاي أن الريال أفضل.